واش راكي مروه؟ خير. لاباس خير. واش تقولي في المولد النبوي؟ واش تقولي لنا؟ كنا كلمة صغيرة على المولود. نقول لكم صحة ميلودكم. تعيدوا بصحة ولا هنا؟ تعيدوا بصحة ولا هنا. يعطيك الصحة بنتي. السلام عليكم، واش رايك في الحانوت تاع السوق هذا؟ خويا حانوت ما شاء الله روعه. نعم. فيه متوفر فيه كل اللي نحوسوا عليها ونحتاجوها. وخاصة على المولد النبوي. خويا عنده سلعه ولا ما عندوش؟ عنده، بخصوص سلعه تاع المولد النبوي الشريف كاين كلش، متوفر كلش. واك درت cadeau، ديت فيه cadeau. ديت فيها cadeau ان شاء الله. الله يبارك. بارك. ان شاء الله ديما. قاموا بك ولا ما قاموش انا؟ لا لا قاموا بيا ما شاء الله. يعطيك الصحة خويا. الله يحفظك. ان شاء الله تعيد بصحة ولا هنا ان شاء الله، ان شاء الله جميع الأمة الإسلامية. امين رب العالمين. ما كاينش طابلة كيفها، ما كاينش 4 10. واش راك الغالي؟ الله لاباس بيوم، وليك الدعوة هانية الحمد لله خويا، مرحبا بكم عندنا، مرحبا. وسي هذا، ها راك تاكل في حلوى، ها تاكل في حلوى سفترة، إيه ما حبش تتحل، ها ما حبش تتحل. السلام عليكم، رانا toujours في ال solde هنا مع الشواي تاعنا، الله يبارك. مروح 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 يا خالي مروح. هيا السلام عليكم، رانا toujours في ال solde هنا، toujours في ال solde. خوتنا راهم هنا. خويا سير عند الجماعة، سير عند الجماعة تاع فرنسا، راهم يتفرجوا فيكم. توحشوكم ولا غتوحشوكم؟ اللي ما يعرفناش. ورانا في ليلة المولد النبوي، اليوم ليلة المولد النبوي، غدوه المولد النبوي، وناس مازال تشري ومازال في الماجر اكل ان شاء الله. نعم، اللي في الماجر كامل. ان شاء الله. هاي الدور لهنا، دور هنا. يا سيدي، ندور لك. واش راك بخير؟ لاباس، صحة لاباس. راك عقابها ولا هي اللي عقابك؟ راني عقابك. هاي الطفلة الصغيرة جات تشري. واش جيت تشري؟ واش جيت تشري؟ signal وشمع. زيدي. قام بك باباك ولا ما قامش؟ قايم بيا. قام ولا ما قامش؟ يا سيدي. ان شاء الله يا خويا ديما هكذاك. الحاجة كش ما تعطينا كلمة صغيرة. الحاجة. البلاد هذه ربي يستر. ربي يستر، امين رب العالمين، امين رب العالمين. ربي يسترنا منها. امين. ان شاء الله ربي. وكي الشمع، وكي الشمع واش؟ هذا ما حتشري. راح نشريهم، هذا ما نشري انا. وانا واش راح نشري؟ مازالوا في العادات تاع بكري هذو الشمع يتعلقوا. اي يتعلقوا. يتعلقوا. والبركة رانا مازلنا مع البركة، رانا مع البركة. هذا المهم. امين رب العالمين. محمد الكلية. امين رب العالمين. هذا ما نقول لك. امين رب العالمين. دوك نحكموا بالصوار، رانا toujours في اجواء مولد النبوي في راس الواد. ناس تشري راهي توسع. هاي طابله toujours اجواء رمضان كيما راكم تشوفوا الكيسان باهيين. ها 120 و 30 58. وريت البخور. بخور d'origine هذا. مليح. صورنا هنا يهضر شوي. الحناشي ديما السلعة عند ولد الحناشي كلش كاين. ديما الحناشي على بالي بيك. الخضرة داخل يشريك. خضرة وشركه والله ماني طاقي الحاجة. كما لاش قال لاش بكار ما ربح، كيما تقولها بكار jamais ربح و jamais خسر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في دوار عياط، ال centre تاع دوار عياط، ال centre. ما ننساوش باللي راه ثاني دوار عياط ثاني يحتفلوا بالمولد النبوي. البنوته واش راكي؟ بخير. لاباس؟ جيت تشري الشمع ولا؟ تبيعي. تبيعي. قولي ولا راكي تبيعي؟ وانت واش تقولي على روحي منها؟ هكذاك. واش تقولي لنا على المولد النبوي؟ صحة مولودكم وكل عام وانتم بخير. يا سيدي. راكي تقراي، واش من سنة تقراي؟ troisième. troisième، الله يبارك، ان شاء الله تنجحي وتفوتي ال quatrième. على الاوائل بنيتي. هاي مع les premières. هاي مليحة سيدي، ربي يصون ان شاء الله. وهذه ثاني بنتك؟ الله يبارك. هذه بصح هذه لا. هذه المصاصيه. هذه المزوزيه. واش راكي تبيعينا؟ ورينا واش راكي تبيعي، ورينا. نعطي لي هذا واش هو؟ جاوي. جاوي. زيدي. هذا الشمع. هادو الشمع. هذا الشمع. هادو الشمع، الله يبارك. هذا ال signal. الله يبارك، الله يبارك. وكما راكم تشوفوا ثاني راه الحانوت ثاني منور، منور لاباس عليه bien. ها خويا مرحبا بكم. بكم ونجيكم اخويا، واش راكم بخير؟ رانا toujours في دوار عياط، ال centre تاع دوار عياط، ال centre. ال centre. يا خويا شوف شوف كيف راه يبري، شوف وغتقولوا فيه ال vernis. la jeunesse، واش راك اخويا؟ واش تقول في المولود النبوي؟ كش ما تعطينا كلمة صغيرة المولود النبوي؟ قول لهم كل عام. قول لهم كل عام وانتم حيين. هيا ترى هذا سيدي. هيا كل عام وانتم بخير. يا صح سيدي. هاي ما بنوتها، روحي بيعي، روحي بيعي، وداها وداش وداها او هز. ادري ادري. اهدري معاه، قول له واش تهز. مولد النبوي الشريف، تحيا ماكرون. لا تحيا ماكرون. هاي رانا toujours في دوار عياض مع زوج بنات هنا. اختك هذه اختك ولا صاحبتك؟ صاحبتك. هاي وجي ديري هنا اليوم، وجي ديري جيت تشري شمع. تشري شمع. هاي عدري انت، هاي ما حبيتش تهدر. هاي صحة مولودكم. نعم. كل عام كل عام وانتم بخير. ان شاء الله. هاو بنوت، هاو صغيرة. واش جيت تشري الشمع؟ هادو مولا اولادنا عايشين على جالهم كما راكم تشوفوا، دايرين بالطابله تاع الشمع هنايا. دايرين بالطابله وناس تشري وتبيع كالعادة. هيا السلام عليكم، رانا toujours في مولد نبوي في دوار عياط. هذا كاركوتي تاع دوار عياط تاعنا اخويا. الخبز راه كاين، البطاطا كاين. واش راكم مع المولود هذا؟ الحمد لله. العشية ان شاء الله الناس تولي ما لا تسكر بكري اليوم. سكروا. سكروا. شخشوخه ان شاء الله. اليوم شخشوخه. بربي ان شاء الله بالشخشوخه. ربي ان شاء الله. ان شاء الله. صافي ديارو كل تعشوا في الديار اليوم. اليوم في الديار. اللي كان يتعشى برا يولي يتعشى في الدار. كركوتي بطلناه اليوم. تسمى هذول لقطة الاخرى. الاخرى ودي غير بالبريد برك، ما نعرف ليه هذا. ايه بالعقل سيدي، خليني شوي. يا اخي ça va الاولاد. الحمد لله الحمد لله. شكرا. كلمة الاخرى، كلمة الاخرى على المولد النبوي برك. صحة ميلوكم. صح. وانت ما تقول لنا كلمة. عليه الصلاة والسلام. يا صح. هيا السلام عليكم. هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا اليوم عند حمزة. رانا عند حمزة. واش راك يا حمزة؟ لاباس بخير؟ صح لاباس؟ والله الحمد لله. شوف معك مع المولود النبوي ولا والو؟ الحلويات اخويا، ترى رانا مع الحلويات. با با با. شنو هذا الكلام كيسير هذا؟ هذا هو مليح يا اخي، هذاك هو. يا اخي هذاك هو. رانا toujours في اجواء مولود النبوي عند حمزة. كم تشوف البنات، هاي شرات الشكوى، شرات الشكوى. التليفون راه يصوني، الهضرة راه كاينه. réseau كاين، كلش كاين. عصام خويا. هيا سيدي، هيا السلام عليكم. واش تقولوا لنا المولود النبوي؟ واش تقولوا؟ ديروا bye bye. هيا هيا ديروا bye bye، يعطيكم الصحة. السلام عليكم، واش راكم بخير؟ واش راك لابس؟ الله يبارك الله يبارك. وراك رايح هكذاك؟ راه ديروا حفلة في المدرسة. ها؟ راه ديروا حفلة. دوك نجيكم. هاي ديروا bye bye. bye bye. bye. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا toujours في دوار عياط كالعادة عند اخويا بوتيك تيكو. واش راكم تاع transport اخويا؟ عاشك تحياتنا سي فؤاد. يا اخي ça va bien، لاباس صحة لاباس الحمد لله. بالوات كيما راكم تشوفوها. ندخلوا داخل هذا المحل ترى نشوفوا ترى بوتيك تيكو هذا مستيكي الحالة غير bien. وكيما راكم تسمعوا غنى تاع النبي تاع الرسول صلى الله عليه وسلم. الله يبارك. معنا ما نقولوا مستيكين، حاله propre، حتى الارض هاك كيما راكم تشوفوا فيها تبري، حاجة ما راهي dépasser في les normes. حلويات يا خويا، ها فول صغير خليه يشري. واش راح تجي تشري؟ جي منا، جي تشري الحلويات ولا تاكل déjà. واش راك بخير؟ لاباس؟